هيا جات. انا جيتي فين كنتي؟ كنت عند سميه وسقت وسيم مشى عند امه. وين المتبعين؟ السلام عليكم. السلام عليكم المتبعين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس؟ كي داير مع الصحيحه؟ لاباس عليكم؟ المهم هي جات قالت لك ايوا تيجي معايا طلعت راه فرحه هذه كبيرة امي، واخيرا غيحل الحنان وغنمشي نجيب الطلابط. يلا دخلي دخلي. السلام عليكم يا احسن les fans، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا في احسن الاحوال. اليوم فرحانة يا اختي وكل شيء غيبارك ليا، وبغيتكم كاملين تباركوا لي. تقول يا ويلي يا فاتي هادشي دابا غنباركوا لك. يا اختي شوفي، انا قلبي صغير ودايره بحال الدريه الصغيره، كتزاد عليا حاجة وحده كنفرح. المهم اخوتي، فين غدا امينه اليوم؟ اش غنجيب؟ طلامة. ها يا امينه، قول لي مبروك وجمعي جمعي الطبله. المهم البنات، غادي نمشي ان شاء الله نجيب الطلامط انا والوالده، واخيرا نحل الحنان وغنمشي نجيب الطلامط. يا اختي يا اختي، ها هي امينه. امينه. ويلي، علاش وليت تنبان هكا الزرقاء؟ ايوا انت زرقاء، انا بيضاء. بيضاء وحق الله تا بيضاء انا. يلا هضري مع البنات، قول لهم السلام عليكم. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ انا ريانه شويه، ما ديوش عليا. ايوا هادي اي حاجة تزادت عليها كتفرح. واختي خلينا نفرح. اي حاجة. ال cadeau امينه، ال cadeau، الله يعطيك الصحه، عطيني ال cadeau. اختي انايا راه فقيرة لواحد الدرجه. امينه، ما ربي اللي عالم تقوليهاش. بيا. ما تقوليهاش يا امينه. اقسم بالله انا بعدا بالضبط داك الفقراء اللي كيطلبوا في الزنقة زايد عليهم بالحوايج. والله حتى كتكذب، والله حتى كتكذب. والله ما عندي. اعطيني شي cadeau. اين cadeau؟ دوري معايا. اذا شنو بغيتي في هذا ال cadeau؟ عطيني 100 درهم. تا با غيدور معايا با. خبار هذيك الصمته. با غدور معايا تا انت. بار الصمته. قولوا فين غاديين؟ غادا هي. عرفتي اش قالوا لي؟ قالوا لي كتحب غادا تسافري بينا فرحانين ومشينا يلا نلصقوا. نمشيو لطنجة قبل ما نبدا القرايه، الله يحفظك. فين نمشيو؟ طنجة. نص نص ديالي ونص ديالك. لا، نص ديال ما هو. ها هو با غيعطي، با تمشيو لطنجه. غتعطينا. تمشي معانا بابا 3 ايام تا انت. ما نخسر ما حط. لا، نمشي تمشي بعد انت وماما، ماما النص وانت النص. قلت لي كيما الدار. يلا تمشي معايا، انا غادا اصلا في شهر 9 في الاخر ديالو. لا، راه نكون قاريه. الا بغيتو نمشيو دابا هاد السيمانة الجاية نجم نمشيو غير 2 jours 3 jours، مالكي؟ شحال؟ 2 jours 3 jours. اجي الوالدة حدايا. قولي ماما شحال. وافي. تقولي؟ قالت لك غادي نمشي نسافر بها، صدقات السيدة غادي تمشي تجيب معايا الطلامط. ولكن الوالدة ما تخافيش، غنشري لك شي cadeau. شنو بغيتي من المدينه؟ اجي جلسي حدايا. اجي نتفاهموا دابا على السفريه. اجي. ما كاين السفر، سافرتي وجمعي راسك. وغادي نمشي لطنجة. اجي حدايا انا. خليني نبدل البنت اللي غتمشي، مشى علينا الحال. ها هي الوالده. طنجة، بغيت نمشي لطنجة. ها الوالدة كيسحابها غادا بها السفر. وجهي البنات، هذه قتلتنا بالزبده، شوفوا وجهي كي دار ليا بالزبده. زيها زيها. ماشي، صحابها غضرب. لا، كتغير، ما تبغاش. زيدي، يلا زيدي نعلقكم هكا، زيد. هانتي شوفي اختي، الوالدة تمشي معنا لطنجه. دوزي تخدموا شغلكم ودوزي. علاش كتبانوا بيضين وانا زرقاء؟ حيت انت يا زرقاء، هانتي. واش انا با زرقاء؟ انا بيضة صاحبتي، انا بيضة جيتي عليك. حدا الضوء، جيتي حدا الضوء. عزيزه، دابا شنو غادي ديروا؟ قالت لك امي غادي نمشيو نسافروا، واش؟ اني جاية ندير لك مفاجاه، اني جاية غتمشي معايا. عطينا راسك. ويا دياني نزلت تقول. لا، ما كتهزيش ليا انا باش نهضروا في الواقع. طلامط. نمشيو نشوفوا الحكة هذيك اللي الحكاكه ديال الرجلين هي اللي عابرة بها انا. فين هي هذيك؟ هي اللي عبرت بها الوالد. وشنو غتقول لي بمناسبة غنمشي نجيب طلامط الوالد؟ مبروك عليك. شنو غتقول لي؟ والله دخلوا عليكم الصحة والسلامة والهنا. والرزق. شي الناس اللي كتعرف تهضر. الرزق على يكون مدوبل. وانا دور معايا بال cadeau. واخا. دابا. دابا. يلا ها انا حك بسم جيب. الله. انت بغيتي. نسيبتهم لكم البوسطه. اللي كيعرف يهضر. ايوا الوالده، شنو غتقولي؟ انا لا، بالصحة والراحة والهنا ويزيدك الله الرزق في الرزق، هادشي اللي غنقولوا لكم. الله يرجع لكم كل. والله يجيبكم الرزق كامل. آمين. ماشي ما عنديش. ستة البنيات عندي، ربي يغنيكم وربي. وراه قال لك راه ماشي بنتك مريم، حيت ما عمرك ذكرتيها. شنو تقولي؟ الله يهديكم، عيات نذكر، عيات شكون سخفت. مريم؟ هذا اللي كيقول لك ماشي بنتي مريم، ما الناس سرقناها. بنتي مريم زايدة على زايدة عليها امينه. زيد على امينه. زايدة عليها اي ما آمينة. كتبغيش تبان البنات حيت دايرة الخمار وراجلها ما بغاش. بعيدة عليا، يا غزاله تبارك الله. oui زوين. ايوا الراجل اللي قال المراة ما تبانيش ما تبانش. تبارك الله، ما نمسك عليهم الله، تبارك الله ما شاء الله. ايوا مريم. مريم الصراحة اختي كنبغيها من هذا المنبر وتندير لها dédicace. يا موي، دوري يديك أنا. اختي مريم، وهي تبارك الله ما شاء الله غزاله غزاله، ماشي بحالي، هي احسن مني انا أصلاً. صراحة. مابقاش كيعجبني راسي. ويلي. عرفت علاش مابقاش كيعجبني راسي؟ شطبي شطبي امينه شطبي. حيدي. يلا انا موي. beau gosse ولا ماشي beau gosse؟ صح، هو تيقول لي انت beau gosse. حلفي. وحق الله. يا مريم، هذا امينه راه بحالها بحال مريم، يتشابهوا. عندك انا وامينه ومريم كنتشابهوا. كتشبه ليا. ودخلوا عندي صحاباتك التيك توك. يا موي. دخلوا عندي صحاباتك التيك ها أنت توك. سمراء ولا بيضاء؟ فاتي كانت كتقرا معانا، كانت بحالك فاش كانت صغيرة. شتي انا فاش كنت كنقرا يا البنات وقبل ما نتزوج، اقسم بالله العيالات كيبقاو دايرين فيا كانت ها. قرطاسه. كنت زوينة زوينة، والفورمه كيديروا الطولة والشعر، كنت كنصبغ شعري بالاحمر. اقسم بالله شي العيالات كنكون دايزه من حداهم تيبقاو فاهيين فيا بالزين ديالي. هما دابا راه ما بقى لا زين لا والو، مشى. عرفتي كي كنت انا شنو قالوا لك امينه البنات؟ شنو قالوا لك البنات؟ كانت كتشبه ليك. وكانت فورمتها بحالك، سميه قالت عليك. وكنت زوينة يا البنات. المهم نقول لهم كي كنت انايا في السن ديال 17 عام. قالت لي ماما كانت كتشري الصنداله بحال السروال، السبرديله بحال السروال، السروال بحال الصوفيط. وعاود امي المتبعين ديالي. حويجات هي على قد الحال وكتقاددهم. وتجمع وتمشي. وكتجي. سمعي سمعي. كانت خليها. كتجمع، كانت سكينة الدمر وتجيب هكا كي 1000 فرنك. وهذا ومنه ومنه ومنه. قاده براسها. قاده براسها، قاده براسها. قول لهم امي كي كنت انا في الاناقة واخا على قد الحال. كانت قريطيسه، واش من قريطيسه. ويلي. هادشي غيتحيد. ابا اسكت، خلينا نهضروا. كانت واعرة فاطمة الزهراء. عرفتي شنو؟ انا عندي ال body يكون بحال السبرديله، ولا التيشورت بحال الصنداله، ولا ال mocassin بحال اللي كيكون لابسه الفوق السروال، كنت كنلاصق الالوان. وكانت زوينة فاطمة الزهراء ملي كانت صغيرة. دابا دابا راه ما بقاش دابا داك فرطت الزين. في راسها الشريط الشريط. لا، فرطت في راسي. شريط وما والمريض. كتبقى عندك اهمية في راسك. والله ان شاء الله غادي نجي لكم غنتقادد وغنتحلق. والبنات انا راه ملي كنتقادد راه كيبان فيا المقاده. وعرفتي البروشه ما خلاتناش نهضروا. انا ملي كنسمع بحال هادشي عليا والله ما كذب عليكم المتبعين، انبت بلا نعاس. قال لك سكر راسه، بلغ لك السلام، عاد دايز من حداه. قولي ما الوالدة. زوينة منين الواحد كيتزوج كيطلق على راسه شوية. صراحة لا ما كانت نطلقش. صغيرة كانت واعرة. الشعورات يا البنات، خاصني نوريكم تصاوري كي كنت. واعرة. الشعورات، وجا يونس وطاح. انا راه يونس جا نهار شافني ولا كيسمر هنايا تحت الشرجم، جوج الليل باقي سامر تحت الشرجم، اقسم بالله. اول مرة غادي قال لك عطيني cadeau، جاب لي خبزه فيها لسان د البقرة. عقلتي ماش مدا ليا من الشرجم؟ انا تيصحاب انا كيصحابني. ما درك ردك لي البقرة. لسان ديال البقرة، صحابني انا شي saucisse ولا لسان ديال البقرة هكا كيفركل في ديك نص خبزه. تخلعت انا، الحتو اشنو قالت لي مو شنو هادشي؟ قلت لها إيه، داز واحد السيد ما عرفت شنو عطاني. ويلي، قالت لك على داك الشيء. وملي شفنا داك لسان ديال البقرة هكا قدو الصاين ومعذوره اختي، وليت بقرة، وليت اختي بقرة، اختي اختي، ويلي ويلي ويلي. ça va ماما، ça va. واش غنقول لك اختي؟ عرفتي كي كنت، عرفتي كنت كنقرا في مدرسه privée البنات، وكانوا كيجيو معايا الدراري هكا لاباس عليهم، كيجيبهم transport هكا الشيفور ديالهم وداك الشيء. وحق الله الا كنت كنبان انا من هذوك الناس، حق الله انا البنات كانوا كيطلبوا مني الحوايج داك الشيء على قد الحال. وكنسلم على البنات اللي كانوا كيقراو معايا في جيل الصاعد، والناس اللي كانوا كيقراو معايا في خوارزمي وفي الاعدادي. صافي امي، سيري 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 بسي حوايجك. كنسلم على صحاباتي وصحابي اللي كانوا كيقراو معايا. صراحة دوزت احسن ايام معاهم، ما كانش فينا الحسد ديال دابا، ما كانش فينا البغض، كتبغي الخير لبعضياتك، يجيو عليك تجي عليهم. صراحة كنسلم عليهم كاملين، ولد بنت، صحابات ديال بكري هما ماشي ديال دابا. بسلام عليكم، غادي نتزوق تنكمل لكم القصة. اللي بغى القصة يكتبها لي اختي، اللي بغى القصة يكتبها لي نكمل لهم. صحابات ديال بكري ماشي هما ديال دابا. كانت تحي. صراحة الصحابات ديال بكري ماشي ديال دابا، دابا غير الغدارات والمنافقات، واللي بغات تشوفك طايحة. جات غير منك ديال حوايجك. هي ندى، هي ندى، يا ندى صاحبة امينه، تهلاي في امينه ولا ما تهلاي فيها ندير عليك فيديو. attention، عندك تستقي بحال الاخرين. بسلامه، كلاش مع 12.